نوتات ونغمات وألحان تسافر بنا إلى قرون خلت، إلى بلاد الأندلس موطن هذا النوع الموسيقي. موسيقى يطلق عليها في الجزائر العاصمة صنعاء، ويقال أنها تنحدر من قرطبة، وفي الغرب الجزائري تعرف بالغرناطي نسبة إلى مدينة غرناطة الإسبانية. أما في الشرق الجزائري فتسمى المالوف، وتعود جذوره إلى إشبيلية. 3 مدارس تختلف في فروقات طفيفة في الأداء، لكنها تصب في خانة المقاطع الغنائية والآلية ذاتها، أو ما يعرف بالنوبة. يعزف النوبة الكلاسيكية اللي هي عندها قانون تاع عزف، ما نجموش نخرجوا على هذاك القانون، سواء مشلية ولا من بعد توشية، ومن بعد نروحوا للسلسلة تاع النوبة اللي هي المصدر، بطايحي، درج، زوج نصرفات، وطبعا الخلاص نتاع النوبة. 24 نوبة يقال أنها كانت تعزف في قصور السلاطين، كل واحدة منها في ساعة معينة من اليوم، لم يصلن منها إلا 12 لاعتماد طريقة التواتر في تلقينها. فهل من مبادرات لتدوينها؟ سيدي أحمد السري لا يذكر على خير، لا يطول في عمره. على كل حال انشاء كتاب نتاع الموسيقى الأندلسية في طبع صنعاء، وجمع كامل القصائد الأندلسية اللي تسمح لنا اليوم باش نغنيو، باش عندنا شغل كتاب نعملوا به وباش ندرسوا عليه. هي لازم تكتب، يعني تدون باش ما تندثرش، ولكن ما نقدرش نستغناو على الطريقه التقليديه، لانه كاين حاجه اللي ما نصيبوهاش سور بارتيسيون، سي هذيك الرويحه، سي لام. هم الاشقاء التوانسه كتبوا كامل النوبه تاعهم سور بارتيسيون، يلعبوها سور بارتيسيون، يبقى حاليا عندهم مشكل. قال لك اون غوتروف بلو هذيك لام تاع اللي عندكم نتوما في الجزائر، نلعبوها بطريقه يعني ميكانيكيه كوم دي روبو اكزيكوتي دي نوت. جمعيات عديدة أخذت على عاتقها مهمة الحفاظ على هذا التراث اللامادي من الاندثار، وجمعية الفنون الجميلة عينة عنها. احنا رانا هنا باش هذا الموروث ما يروحش، باش نقدموه لهذا الجيل الصاعد هذايا. احنا مازلنا يعني نخدموا بطريقه تقليديه تاع زمان، كما يقولوا الالقاء الشفهي، ما نخدموش سور بارتيسيون. الشيء اللي نعرفوه نمدوه للتلاميذ هذوما، نوجهوهم يعني نعطوا لهم ابجديات هذه الموسيقى، حتى يعني الانماط المجاوره لها، يعني لي بارونتي تاع النوبه اللي هما الحوزه والعربيات والمحاجز. الموسيقى الاندلسيه يعني كي تكون حينما تشاهد يعني عبر التلفاز ولا هي ممله، يعني احنا رانا في الدومين يعني لا كاليتي تصون شويه ميديوكر، لي بريز دو في شويه، ولكن الموسيقى الاندلسيه لو كان تجي تحضر يعني اون لايف قدامك سا سي اوت شوز، سواء الصناعة دالجي ولا المالوف تاع قسنطينة ولا الغرناطي من تلمسان. سي اون ميوزيك سافونت اي فيفونت. انا نقول يعني الناس اللي ربما عندهم فكره خاطئه تاع هي موسيقى تاع العجائز والشيوخه، نقول لهم يجوا لهنا يتقربوا لنا يحضروا، ومر لا ريبيتيسيون يعاودوا يعطونا رايهم. موسيقى يعتبرها البعض رتيبة وقد ولى زمانها وتستهوي فئات معينة فقط، لكنها باتت تستقطب عددا لا بأس به من الشباب على غرار زاهدة وهارون، ولكل منهما دوافعه التي جعلته يعشق توليفة هذا الكلام الملحون على أوتار العود والكمان والرباب وغيرها من الآلات. Je fais de la musique depuis l'âge de 10 ans.
j'ai commencé à faire du classique. Et maintenant, je me suis initiée à la musique andalouse parce qu'en fait, je suis la petite fille de Cheikh Kabaili. Voilà. Et mon arrière-grand-père, il a fait partie des grands artistes qui ont fait découvrir le Chahbi à l'Algérie. Et j'ai cette musique dans le sang. Je ne fais pas du tout partie d'une famille de musiciens ou de mélomanes de la musique andalouse. De façon accidentelle. C'est juste que je voulais faire de la musique. Et à l'époque où j'habitais avant, il y avait un centre culturel qui proposait de la musique andalouse. Et donc j'avais découvert ça comme par hasard. Et du coup, ça fait un peu plus de 18... Je suis en train de faire ma 18e année dans le domaine de la musique andalouse. الترويج لهذا الفن يتطلب مواكبة وسائل الاتصال الحديثة والتي يعكف هؤلاء الشباب على استخدامها قصد إثارة فضول أقرانهم والاكتشاف سحر الموسيقى الأندلسية. استعملنا les nouvelles technologies, les réseaux sociaux pour atteindre justement le jeune Algérien et lui faire découvrir une partie de son identité qu'il ne connaît pas forcément. On est présent à travers notre fanpage. Du coup, ce qu'on fait, c'est partager du contenu sur cette musique en essayant d'expliquer ce que ça veut dire, en partageant des vidéos de ce qu'on fait, de concerts et tout. Donc ils essayent de voir ce qu'on fait nous en tant que jeunes. Et donc à travers ça, ils arrivent à se projeter à travers nous. القلب النابض للموسيقى الأندلسية ومحركها هي الآلات الموسيقية على اختلاف أنواعها سواء الوترية أو النفخية أو الإيقاعية. فماذا عن سوقها وبورصتها في الجزائر؟ C'est pas un commerce en expansion. Pour nous, ça a toujours été comme ça. On a été très proche des musiciens. On n'a pas senti ce rush, mais on a senti l'engouement des jeunes, c'est tout. Je suis venue chercher un clavier maître parce que j'en ai besoin pour mon travail. Et en fait, j'ai trouvé plusieurs types de claviers. Ça dépendra après de ce que je cherche et de mon argent, bien évidemment. Les prix sont plutôt abordables, mais le problème qu'il y a en Algérie, c'est qu'on n'a pas beaucoup de matériel aussi et la qualité. Donc si vous trouvez quelque chose de bien, ça vous coûtera forcément très cher. الآلات اللي عندنا آلات يعني غربية خاصة آلات غربية على خاطرش موجودة وكي تمشي مثلا للخارج الحاجة اللي تحوس عليها تلقاها ويعني في الحين يعني لكن هنايا للأسف اللي يصنعوا الآلات ما يحبوش يعلموا المهنة لواحد اخرين. روح اي حانوت ما تلقاش كويطرة مثلا حاليا الناس يتحوس على موندولين تحوس على كذا غير موجودة وإلا لقيت يعني للأسف والله يعني تصلح لكلش إلا للموسيقى. الحفاظ على هذا الموروث الثقافي لا يتأتى فقط بتوفير الآلات وترغيبه للطاقات الشابة بل من خلال تلقين أبجديته للنشء وهو ما تحرص عليه جمعية الجزيرة للموسيقى الأندلسية والتي تضم ما يربو عن 200 منتسب من مختلف الفئات والتي خصصت كذلك ضمن هياكلها أقساما لتعليم المبتدئين والأطفال لتدرج السلم الموسيقي نوطة نوطة. D'accord? Alors, vous allez je vous donne le tempo, vous allez me suivre, on bat du hadko. 1, attention. 1, 2, 3, sol, sol, mi, fa, sol, la. الدروس هادو نبداو بهم كما شفتوا في السبوره من قبل نبداو بالارقام سكون ابل ان تابلور باش يميموريز يحطوا في دماغهم وين يجي لي نوت ومن بعد دو وين يجي الغي وين يجي المي وين يجي السول انسي سويت ومن بعد بالعقل نحيو هذوك الارقام هذوك ويبقاو غير لي نوت باش الاطفال الصغار يتركزوا ويعرفوا ما نبداولهمش نتم السولفاج ولا حاجه صعيبه ولا سي فريمون لينيسياسيون. نعلم لهم نبدا بالشون اللي هو لي بارول ومن بعد نروح لهم الجواب اللي هما لي نوت اللي يضربوا عليهم نتعلموا في الطابلو نكتب لهم لي نوت
لوبجيكتيف تاعنا كيما تعلمت انايا راهم يتعلموا هما، وهذا يطلع بهدايا باش يطلعوا لا كلاس سوبيريور ونحافظوا اكثر تاع التراث تاعنا الاندلسي. تشجيع من الأولياء أو تأثر بالأسرة الفنية أو حب فطري للموسيقى ورغبة في التألق بسمائها أو أسباب أخرى جعلت هذه البراعم تواظب على ارتياد أقسام الموسيقى الأندلسية. هذه الجمعية قرأت فيها أمي، قرأت فيها جداتي تانيت، تعلمت فيها ونشكرها بزاف خاطر كان بلا بها وكان مانيش في هذا المستوى. إن شاء الله نولي célèbre chanteur. C'est parce que c'est mon rêve d'enregistrer des tubes تاع الأندلس et continuer avec cette association. حبيتهم جدادي باسكو on a la famille ديالي تغني في الأندلس، فريد وجدي كاع هذا كان شغل اون فامي دارتيست. انايا ملي كنت صغير عندي 3 وانا ندير في جامعة الجزيرة، لا شجعوني لي بارون تاعي قالوا لي دار أندلس و سيرتو على الموندولين، قالوا لي باش كي تكبر تقدر دير بزاف تاع لي زانسترومون واحد اخرين. في مساعيها الرامية لنشر وتوريث هذا الكنز الموسيقي وحمايته من الاندثار، تواجه مثل هذه الجمعيات مشاكل جمة، وفي طليعتها نقص الفضاءات وضيقها إن وجدت. يعني كاينين اللي سجلناهم رغم الزحم كبير، لأن ما تكفيش القسم تاع الابتدائي هذا راهم أكثر من اللازم. لهذا لو كان يعني احنا طلبنا باش يعطيونا محل ونوسعوا على روحنا، وإن شاء الله لو كان عندنا وساع نزيدوا أكثر. ماذا بينا نشوف طفل حاكم آلة يلعب خير من يلعب في الدومينو ولا في الكارطاف. لا. وعلى أمل أن تلقى هذه الانشغالات صداها، يبقى الشغف بهذه الموسيقى شعلتها المتقدة.